وانت برضو اللي خرشمتي نفسك كده. وايه لا مؤاخذه شغل المحن اللي شغال ده؟ هنزل انا اخد ميكروباص واسيبكم براحتكم ولا ايه النظام؟ ولا رجب، انت والواد عزيز وراكوا حاجه اليومين دول؟ بصراحه مش فاضيين، بس نفضلك يا شبح. ماشي يا عم، المهم وضبوا نفسكم بقى علشان شكلنا هنرجع نتشقى تاني. ايوه كده، او انت كده شبح اصلا.